كده. تعالي. ايوه صح، ما ينفعش. احنا نحطها هنا اهو، وبعد كده بقى هما يبقوا يفتحوها. طب بس انت ما تفتحيهاش. لا مش هفتحها. انت بتقولي ايه؟ لا احنا ما نفتحش حاجه اصلا، ده امانه. ايوه بالظبط. يا ترى جايب لها ايه؟ لا مش هنفتحها، بس هنعرف جايب لها ايه يا اختي. الحاجات اللي من المانيا دي كل ما الواحد يبقى له حاجه، ناس بره يجيبوا له حاجات. ايه الحاجات دي يا اختي؟ ايه الحاجات دي؟ مش المفروض يا ماما. طبعا المفروض ما نفتحش حاجه، دي ابان جزم وحاجات جميله. شايفه الجزم المستورده النظيفه الجميله. انا مش عارفه ايه ده. هنفتح دول بقى بعدين. ما شاء الله. ايه ده؟ مقاسي. الله. تاخد دي؟ الله. انت الله، دول حبه جزم.